أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم واتبع سنتهم إلى يوم الدين. ورضي الله تبارك وتعالى عنا وعنكم معهم أجمعين، إن ربنا على كل شيء قدير. إن شاء الله تعالى نحاول في هذا الدرس أن ننتهي من موضوع الإسرائيليات في التفسير. حد فاكر المرة اللي فاتت كنا ذكرنا خصائص الإسرائيليات أم لم نذكرها؟ الملحق اللي كان معنا في حد معاه صور منه؟ خلافة العالية. نعم. خلافة العلم والطبيعة اللي هي الحاجات دي. أيوه. خلافة الغرابة. طيب إيه تاني رأس موضوع تاني اتكلمنا فيه؟ عشان بس. أسباب انتشارها؟ نتائجها. بس ما ذكرناش حاجة تاني غير كده. احنا قلنا هناخد حكم مواد الإسرائيليات. تكلمنا عن أقسام التفاسير أو أنواع التفاسير تناول الإسرائيليات. إمام الطبري في التفسير ومقاتل بن سليمان والثعلبي والخازن. طيب نيجي بقى إلى حكم دراسة الإسرائيليات. عندنا الورد عن النبي عليه الصلاة والسلام في شأن حديث وأخبار بني إسرائيل، ورد في شأنهم أخبار وآثار أو أحاديث وآثار يظهر بالجمع بينها الهدي الصحيح في حكم روايتها والموقف منها. طبعا عندنا نصوص عن النبي عليه الصلاة والسلام تبيح التحديث عن بني إسرائيل، وعندنا نصوص تمنع التحديث عن بني إسرائيل. الجمع بين الأحاديث التي ظاهرها التعارض، مش حاجة اسمها التي بينها تعارض، من أصل أنها لا تتعارض. الجمع بين الأحاديث أو الآثار أو الأدلة التي ظاهرها التعارض هو أول طرق الفهم. يعني أنا عندي نصين، أول شيء أحاول الجمع بينهما بعد معرفة المدة والتاريخ، بعد معرفة التاريخ. إذا عرفت التاريخ ممكن يكون في نص ناسخ للنص الآخر، ممكن يكون في نص مقيد بمطلق في النص الأول. لكن الأحاديث التي جاءت في شأن أخبار بني إسرائيل منها ما يبيح النقل عنهم ومنها ما لا يبيح، فجمع العلماء بين هذه الأحاديث وخرجوا لنا بموقف هو الهدي الأمثل في التعامل مع أخبار وأحوال بني إسرائيل. في صحيح البخاري ومسند الإمام أحمد عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: بلغوا عني ولو آية، وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وفي مسند الإمام أحمد وسنن أبي داود من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. وفي صحيح البخاري عن أبي هريرة قال: كان أهل الكتاب يقرؤون التوراة بالعبرانية أو العبرانية كما يسميها البعض، ويفسرونها بالعربية لأهل الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم، وقولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إليكم.
وفي مسند الإمام أحمد عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسألوا أهل الكتاب عن شيء فإنهم لن يهدوكم وقد ضلوا. يعني لو في أسئلة ولا حاجة في الأسئلة سمعنا ده يتحول صوتها. هو في جرس اشتغل ولا هشتغل في السماء؟ قال لا تسألوا أهل الكتاب عن شيء فإنهم لن يهدوكم وقد ضلوا فإنكم إما أن تصدقوا بباطل أو تكذبوا بحق فإنه لو كان موسى حيا بين أظهركم ما حل له إلا أن يتبعني. وأخرج عبد الرزاق في مصنفه عن عبد الله بن عباس أنه قال إن كنتم سائليهم لا محالة فانظروا ما قضى كتاب الله فخذوه وما خالف كتاب الله فدعوه. الأول قبل ما نقول خلاصة الحكم لا بد من النظر في هذه الروايات أو في هذه الأحاديث. عفوا لابد من النظر في هذه الأحاديث. في الأول قال بلغوا عني ولا أي وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. هذا كلام كلام عام، حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. ثم في صحيح البخاري أيضا عن أبي هريرة قال كان أهل الكتاب يقرؤون التوراة بالعبرانية ويفسرونها بالعربية لأهل الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم وقولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إليكم. يعني في الحديث الثاني هذا رائحة التقييد. كان أهل الكتاب يقرؤون التوراة فقال لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم فيما يتكلمون به. يبقى ده الحال الثاني للإسرائيليات، إنه أنا ما أتكلمش بس، لا ده ممكن يقال لي كلام فيكون لي موقف منه إما التصديق وإما التكذيب. يبقى أول شيء حدث عن بني إسرائيل ولا حرج، بس ده مقيد بإيه؟ مقيد بضوابط هنعرفها. الحاجة الثانية لو طرح عليه خبر من أخبار بني إسرائيل فموقفك منه إما طبعا أن تصدقه لو كان كتابنا يصدقه، وإما أن تكذبه لو كان كتابنا يكذبه، وإما أن تسكت عنه بلا تصديق ولا تكذيب إن سكت عنه كتابنا ولم يعارض كتابنا دين نقول لهم إيه؟ لا تصدقوه ولا تكذبوه وقولوا كلام عام بقى آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إليكم، مش ما قلتم ما أنزل إيه؟ ما أنزل إليكم. يعني معنى هذا الكلام أن الإنسان لا ينكر ما جاء في التوراة، لا ينكر ما جاء إيه؟ في التوراة، إنما أنا عندي شك في كون هذا من التوراة أو ليس من التوراة. تمام؟ وإحنا قلنا قبل كده إنه ليس معنى كون الشيء من التوراة أن يكون خاصا بأحوال بني إسرائيل، لأن التوراة إن أنزلنا التوراة فيها هدى ونور، فممكن يكون فيها مسائل اعتقاد ويكون فيها حديث عن الأمم السابقة، فمش معنى إنه ده خبر إسرائيل إنه خاص ببني إسرائيل، قد يكون خاصا أو متعلقا بغيرهم وهم طريق الوصول إليه، إليه. نيجي بقى للحديث الثالث الذي قال فيه النبي عليه الصلاة والسلام لا تسألوا أهل الكتاب عن شيء، لأن السؤال مظنة الفقر، فقر العلم أو فقر الحاجة إلى الإجابة. وأنا كمسلم إذا أردت أن أسأل من؟ أسأل أهل العلم في ديني أنا، لا أسأل أهل الكتاب. طيب إن أردت أن أسأل أهل الكتاب أو إن أردت أن أعرف شيئا عن بني إسرائيل فهل أسأل أهل الكتاب
قال لا تسألوا أهل الكتاب عن شيء. ده نهي إيه؟ نهي عام. يجي بعد كده كلام ابن عباس في مسند الإمام في مصنف عبد الرزاق ليبين لنا إن هذا الكلام عن النبي عليه الصلاة والسلام هم فهموا منه عليه الصلاة والسلام أنه قد يمكن أن يسألوهم عن شيء رخص فيه لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبالتالي ابن عباس كان بيسأل مين؟ كان يكثر من سؤال كعب الأحبار، كان يكثر من سؤال أهل الكتاب، رغم أنه حذر هو نفسه قال لا تسألوهم عن شيء. فبيقول إن كنتم سائليهم لا محالة فانظروا ما قضى كتاب الله فخذوا. يبقى الضابط عندي في قبول هذه الإسرائيلية أو في سؤال بني إسرائيل أن تحاكم إليه إلى كتاب الله عز وجل، وما خالف كتاب الله فدعوه. وعليه فالخلاصة في شأن رواية الإسرائيليات أن الإذن بالتحديث عنهم إذن مطلق يدخله التقييد، إذن مطلق يدخله التقييد. وتلك القيود منها ما نص عليه النبي عليه الصلاة والسلام، ومنها ما نص عليه أصحابه الكرام مما عرفوه من النبي عليه الصلاة والسلام. يعني كلام ابن عباس هذا ليس من بنات أفكاره، إنما مما تعلمه من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يبقى ده أول شيء في التعامل مع روايات الإسرائيلية، أن الإذن في التحديث أو بالتحديث عنه إذن مطلق يدخله التقييد. وهذا التقييد إما أن يكون من كلامه عليه الصلاة والسلام، وإما أن يكون مما عرفه الصحابة منه. المسألة الثانية في شأن التعامل مع روايات بني إسرائيل أن ما كان من أخبارهم مخالفا للدليل الصحيح فهو باطل لا تحل روايته. يبقى إيه اللي يحرم روايته من أخبار بني إسرائيل؟ ما خالف الدليل الصحيح. طيب متى تجوز رواية ما خالف الدليل الصحيح؟ ولمن تجوز رواية ما خالف الدليل الصحيح؟ التعليم. نعم؟ التعليم. إيه تاني؟ بيان خطأ. أيوة، الرد عليه. يبقى للاعتبار على سبيل الاعتبار، والتعليم على سبيل التشنيع، على سبيل الايه؟ التشنيع. ولبيان تحريفهم. هو أنا بأثبت تحريف أهل الكتاب منين؟ أنا عندي ميزان أزن به أقضي به على تحريفهم أو تصديقهم. تحريفهم من خلال إيه؟ كتابنا نحن، من خلال كتابنا نحن. طيب، يبقى لا تجوز رواية ما خالف الدليل الصحيح، هذا لعموم الناس، لكن قد تجوز روايته أو ذكره، يجوز ذكره للتعليم، ويجوز ذكره للتشنيع ورد الشبهات، للتشنيع ورد الشبهات، وبيان وجوب تكذيبه. يعني ممكن واحد من أهل العلم يتصدر في حلقات تعليم أو في خطب جمعة أو في مواقف تعليمية ليعلم الناس أنه في أخبار إسرائيلية يا أخوانا بتنتشر أو مبثوثة في الكتب أو تتناقل عبر وسائل الاتصال، فيطلع هذا الإنسان أو هذا الداعي أو هذا العالم بتحذير الناس منها. كما كذب ابن عباس نوفا البكالي لما زعم أن موسى الذي لقي الخضر ليس هو موسى كليم الله. ده مخالف للدليل ليه؟ مخالف للدليل الصحيح. في الصحيحين من حديث سعيد بن جبير قال قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنهما إن نوفا البكالي يزعم أن موسى بني إسرائيل ليس بموسى الخضر. إن موسى بني إسرائيل رسول بني إسرائيل يعني ليس هو موسى الذي صاحب الخضر. وإحنا عرفنا أن نوف البكالي أحد الناس الذين كثرت روايتهم عن بني إسرائيل. فقال كذب عدو الله. وفي رواية مسلم قال ابن عباس لسعيد أسمعته يا سعيد؟ قال سعيد قلت نعم سمعته. قال ابن عباس كذب نوف. يبقى سعيد بن جبير نقل كلام يقوله مين؟
يقوله نوف البكالي وسأل عنه عبد الله بن عباس لأمرين: لكون عبد الله بن عباس حبر القرآن وعالم من علماء الأمة. الشيء الثاني لكثرة روايته عن مين؟ عن بني إسرائيل. وطبعا أضف إلى ذلك أن النبي عليه الصلاة والسلام دعا له: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. المسألة الثالثة في حكم تناول روايات بني إسرائيل أو الروايات الإسرائيلية أن لا يعتقد تصديق ما يروى عنهم ما لم يشهد له دليل صحيح من الأدلة المعتبرة عند أهل الإسلام. ألا يعتقد تصديق ما يروى عنه، مش كل ما يروى عنه حتى وإن كان العقل يقبله في الظاهر ليس بمقبول حتى يوافقه أو حتى يقوم عليه دليل صحيح، حتى يشهد له دليل صحيح من الأدلة المعتبرة لدى أهل الإسلام. وكل ده أخواني الكرام خاضع لقول الله عز وجل: أنزلنا عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. ومن هيمنة القرآن الكريم خضوع ما ينقل عمن سبق لدليل القرآن الكريم، خضوع ما ينقل عمن سبق للقرآن الكريم. المسألة الرابعة أن بعض الإسرائيليات نعم، خضوع ما ينقل عمن سبق للقرآن الكريم. يعني أي شيء ينقل عن السابقين كيف أقبله؟ لابد أن يعرض على القرآن الكريم ويعرض على الأدلة الصحيحة القرآن والسنة. المسألة الرابعة أن بعض الإسرائيليات قد تتضمن زيادات منكرة لأخبار محتملة الصحة في الأصل، كما هي العادة بقى. العادة اللي له خبرة بالرواية، رواية الأحاديث، يجد أنه هناك زيادات من رواية أخرى أو من طريق لآخر. قد يروى حديث أو رواية تجدها في مسلم مثلا عن النبي عليه الصلاة والسلام، وعند أبي داود لها زيادة، وهذه الزيادة يقف العلماء منها مواقف قد تكون صحيحة وقد تكون ضعيفة. وأكثر الأحاديث الموضوعة والتي فيها انحرافات نقلية تقع في هذا الباب، يدس الصحيح، يدس الضعيف وسط الصحيح، ولأنه ده اشتهر عند الناس وقبل، فهذا يقبل معه وفي ظله. لا، الإنسان إذا وقف أمام الروايات الإسرائيلية التي تتضمن زيادات منكرة لأخبار محتملة الصحة في الأصل، فتنكر الزيادات المنكرة وترد مع بقاء احتمال صحة أصل القصة إذا كان له ما يعضده. أو ثاني، في خبر إسرائيلي ورد وله زيادة منكرة، هذا الخبر محتمل الصحة، يبقى أول شيء أدرس هذا الخبر، فإن صح الأصل هذا أنظر في هذه الزيادة، فإن لم أجد لها طريقا صحيحا وكانت منكرة أرددتها مع بقاء الأصل هذا محتملا للصحة، مع بقاء هذا الأصل محتملا للصحة. المسألة الخامسة في حكم رواية الإسرائيليات والتعامل معها ألا تجعل أخبارهم مصادر يعتمد عليها في التعليم والتحصيل أو في التعلم والتحصيل. هي مش أصل، هي مساعدات، هي عوامل مساعدة، فيحذر طلاب العلم من التفقه بها واعتمادها في أول الطلب، ويوجهون إلى مناهل أهل الإسلام في التعلم. يعني مش أول ما يبدأ في التعلم يبدأ يدرس الإسرائيليات ويتعلم منها، إنما يتعلم من الأصول الصحيحة. فإذا أحكم الطالب دراسة أصول العلم على منهج صحيح فلا حرج بعد ذلك أن يستأنس من أخبار بني إسرائيل بما يرى صحته وعدم مخالفته لديننا. وطبعا عارفين أن ابن مسعود وابن عباس نهي عن التحديث عن بني إسرائيل، ومع ذلك هما من الناس الذين نقلوا
عنهم وحدثوا عن بني إسرائيل. شوف شيخ الإسلام ابن تيمية يقول: ومعلوم أن هذه الإسرائيليات ليس لها إسناد ولا يقوم بها حجة في شيء من الدين إلا إذا كانت منقولة لنا نقلا صحيحا، مثل ما ثبت عن نبينا أنه حدثنا به عن بني إسرائيل. يعني شيخ الإسلام ابن تيمية بيقول إنه العبرة في النقل تكون في وثاقة ما نقله النبي عليه الصلاة والسلام وأخبرنا به. النبي عليه الصلاة والسلام كان يخبر بإيه؟ بالوحي. كان يخبر بالوحي. يقول لنا: كان في من قبلكم رجل من بني إسرائيل فعل كذا. مش ده خبر من أخبار بني إسرائيل؟ هو خبر صحيح. النبي عليه الصلاة والسلام نقله لنا عن طريق مين؟ عن طريق الوحي. عن طريق الوحي. فالإنسان اللي هيحدث عن بني إسرائيل لابد أن يكون تحديثه موافقا للوحي. وقال أيضا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تعالى عليه: الإسرائيليات إذا ذكرت على طريق الاستشهاد بها لما عرف صحته لم يكن بذكرها بأس. إذا فهمت عن هذا الكلام عرفت ليه واحد زي ابن كثير كان يكثر من الرواية عن بني إسرائيل. ليه كان بيكثر؟ كان بيكثر للاستئناس. ومع هذا كانت إذا وردت قصة إسرائيلية منكرة واقف لها بالمرصاد. ويندر جدا أن تجد عند ابن كثير حادثة تمر وفيها نكارة إلا ويعلق عليها رحمه الله تعالى، وأكد على هذا في مقدمة تفسيره. وأظن إخواننا الذين كتبوا في البحوث أو في البحث اللي أخذناه في الدراسة السابقة في أول هذه الدراسة في منهج المفسرين ذكروا ذلك، عندما بعضهم ذكر هذا عندما تعرض لموقف ابن كثير من الإسرائيليات بناء على كلامه في مقدمته. أيضا ذكرنا أن الإمام الألوسي وهو من المتأخرين في القرن تقريبا الثالث عشر الهجري أو الثاني عشر الهجري، الإمام الألوسي أحد الذين أكثروا من الرواية عن بني إسرائيل أو من ذكر أخبار بني إسرائيل. يعني تفسير روح المعاني ده مليء بأخبار بني إسرائيل صحيح وضعيف، لكن الإمام الألوسي لا يفوت خبرا فيه نكارة إلا ويشنع عليه. وهو قال في المقدمة أنه أنا هأكثر من رواية الإسرائيليات دي للتشنيع عليها والتحذير منها. يبقى أنا فهمت النقاط دي، عرفت ليه هذا المفسر مكثر من رواية أخبار بني إسرائيل، وليه هذا المفسر مقل من رواية أخبار بني إسرائيل. يبقى إذا ذكرت على طريق الاستشهاد بها والاستئناس فلا بأس. بس ده يكون لمين؟ مين لا يعرف أصلا متى يستأنس بالخبر في إسرائيل؟ العلماء أو طلاب العلم الذين درسوا أصول هذا الباب من أبواب علوم القرآن. يعني في النقطة بتاعت ابن كثير ديت اللي عملت يعني ديت منقبة دي يعني حاجة كويسة مش حاجة وحشة إن هو ذكرها. أيوه هو في الأول حتى قال أنا اللي فيه نكارة سأبينه. فليس معنى ذكر المفسر أو إرادة المفسر لأخبار بني إسرائيل إنه إنها باب أو سبب لذمه أو التشنيع عليه. وبرضه هرجع أقول تاني إحنا في الأول خالص قلنا لما اتكلمنا عن تفسير المأثور ومنهج المفسرين في رواية التفاسير بالمأثور قلنا إنه مش معنى إراده للأحاديث الضعيفة إنه مذموم بذلك، فقد يكون إراده لها من باب الاستئناس بالمعنى اللغوي، من باب الاستئناس بالمعنى اللغوي. إن كان ضعيف السند بين هو أو لم يبين دي مسألة تدرس. ليه ما بينش؟ قد يكون صاحب بضاعة ضعيفة أو بضاعة قليلة في ملكة ضعيفة أو بضاعة قليلة في علوم الحديث، وقد يكون لم يذكر ذلك لظهور علوم الحديث في زمانه ومعرفة العلماء أو الطلاب للصحيح والضعيف. طيب المسألة السادسة أن عبد الله بن سلام وسلمان الفارسي وعبد الله بن عمرو بن العاص لم يكونوا مكثرين من الروايات عن بني إسرائيل على سعة علمهم بها وقراءتهم لها.
ودليل ذلك أن ما روي عنهم من الإسرائيليات قليل جدا. يعني رغم أن إحنا قلنا عبد الله بن سلام ده كان حبر من أحبار ليه؟ اليهود. سلمان الفارسي جاي من فارس ومعاه بقى إيه؟ أخبارهم بقى. عبد الله بن عمرو بن العاص أصاب زاملتين في إحدى الغزوات، زاملتين يعني ملزمتين كده من كتب أهل الكتاب، ومع هذا لم يكن هؤلاء الثلاثة من المكثرين، لم يكونوا من المكثرين. والذي روي عنهم من الإسرائيليات قليل جدا. المسألة السابعة أن الصحابة الذين يروى عنهم بعض أخبار بني إسرائيل ممن لم يقرأوا كتب أهل الكتاب قلة، وأكثر ما يروى عنهم من ذلك لا يصح إسناده إليهم. وده يفيدني في إيه؟ يفيدني في النظر في مناهج المفسرين. في بعض الصحابة كده وأنت بتدرس طبعا بتستقصي. لو واحد هيدرس منهج استقرائي هيمسك مثلا تفسير ابن كثير ويستقصي كل الأخبار الإسرائيلية في سورة آل عمران، كل الأخبار الإسرائيلية في سورة المائدة، كل سورة آل عمران. ليه اخترت سورة آل عمران؟ نعم؟ أيوة تحدثت عن أهل الكتاب. عندنا في 80 آية من صدر سورة آل عمران نزلت ليه؟ نزلت في شأن مين؟ في شأن وفد نجران الذي جاء النبي عليه الصلاة والسلام. كذلك الأخبار الإسرائيلية في سورة البقرة، الأخبار الإسرائيلية في سورة المائدة. في هذه السور ستجد كثيرا من الأخبار الإسرائيلية. فلما تروح بقى لكتاب من كتب التفسير المأثور وانت بتدرس تقدر تستقصي، شوف مين من الصحابة مكثر في النقل ومين من الصحابة مقل في النقل عن بني إسرائيل. لكن تعرف أن المقلين منهم في الرواية عن بني إسرائيل أكثر ما يروى عنهم في هذا لا يصح إسناده إليهم. أيضا من المسائل المهمة في حكم رواية الإسرائيليات وفي دراستها أن من التابعين أو أتباع التابعين من تساهل في رواية الإسرائيليات عن الضعفاء والمجاهيل. وإحنا قلنا ده فارق جوهري بين زمن الصحابة وبين زمن مين؟ التابعين. ولو ترجع للدراسة اللي درسنا في أصول التفسير قلنا شيوع الأخبار الإسرائيلية في زمن التابعين وأتباع التابعين أكثر منه في زمن مين؟ في زمن الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. فأكثر التابعين أو من التابعين وأتباعهم من تساهل في رواية الإسرائيليات عن الضعفاء والمجاهيل وتداولها الخصاص والإخباريون اللي هم جماعة الوعاظ اللي يهمهم الأخبار يعني، أو الأخباريون رواة الأخبار، وزاد فيها الكذابون والمتهمون بالكذب، فكان ذلك من أسباب شهرتها وذيوعها. برضو لما تيجي تدرس أخبار بني إسرائيل لازم تشوف صاحب الخبر ده من أي طبقة. وإحنا في الدراسة في الملحق اللي معاكم ده ذكر طبقات الرواة للإسرائيليات، في ناس طبقات الصحابة وطبقات التابعين وأتباع التابعين. أيضا من المسائل المتعلقة بحكم رواية بني إسرائيل ودراستها أن يفرق بين الإذن المطلق بالتحديث عن بني إسرائيل وبين التحديث عن الكذابين والمتهمين بالكذب. أنا حكم رواية الأخبار دي في مسألتين. الإذن المطلق، هذا الإذن المطلق لمين؟ لأهل العلم وطلاب العلم ولمن يجيد التفريق بين الصحيح والضعيف. لكن التحديث عن الكذابين والمتهمين أصلا لا يقال فيه إنه فيه إذن ليس فيه إذن مطلق. يبقى لو قلنا كده ضع علامة صح علامة خطأ أمام العبارة، ضع علامة صح وخطأ أمام كل عبارة ما يأتي، أو بين أي العبارات التالية وأيها صحيح وأيها خطأ. يدخل في الإذن المطلق بالتحديث عن بني إسرائيل التحديث عن الكذابين والمتهمين بالكذب ورواة الإسرائيليات المنكرة. تقول إيه؟ غلط. وإنما الصواب أو الصحيح أن الإذن المطلق في الإذن المطلق في رواية أخبار بني إسرائيل فيما صحت
روايته، فيما صحت روايته. طيب، مما يفيدنا في حكم رواية بني إسرائيل أو الحكم على من روى رواية بني إسرائيل معرفة أن رواية عدد من المفسرين لتلك الإسرائيليات في كتبهم كانت من باب إيه؟ هذا الشغل أن الإمام الطبري ده مش عالم، ولا ضروري الإمام الطبري إزاي يروي رواية بني إسرائيل، إنما كان ذلك من باب جمع ما قيل في التفسير، جمع ما قيل في التفسير بقطع النظر عن صحته أو ضعفه، وعايز يجمع كل ما قيل في تفسير الايه؟ الآية. تمام؟ وابن كثير يقول: ولسنا نذكر من الإسرائيليات إلا ما أذن الشارع في نقله مما لا يخالف كتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام، وهو القسم الذي لا يصدق ولا يكذب، مما فيه بسط لمختصر عندنا في كتابنا، يعني قصة مختصرة في القرآن ورد بسطها فين؟ في رواية إسرائيلية، أو تسمية لمبهم ورد به شرعنا مما لا فائدة في تعيينه لنا، فنذكره على سبيل التحلي به لا على سبيل الاحتياج إليه والاعتماد عليه، وإنما الاعتماد والاستناد على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما صح نقله أو حسن، وما كان فيه ضعف نبينه. تخيل إنه الإمام ابن كثير بيقول الكلام ده فين؟ مش في مقدمة التفسير، ده في البداية والنهاية. والبداية والنهاية لأنه كتاب إيه؟ كتاب تاريخ، وطبيعي جدا أن يكون فيه روايات إيه؟ إسرائيلية، فذكر هذا الكلام في مقدمة في مقدمة البداية والنهاية. لكن اللي يتتبع يجد أنه ده منهج ابن كثير في البداية والنهاية كما هو منهج ابن كثير فين؟ في التفسير. طيب الإمام الطبري منهجه ليه؟ جمع واستقصاء الأقوال التفسيرية التي وردت في الآية محل التفسير بسند. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إذا قلنا الإمام الطبري هو أحد الذين رووا أخبارا عن بني إسرائيل خاصة في التاريخ الكبير أو في تاريخ الطبري، تاريخ الأمم والملوك. ومع هذا فكلامه في مقدمته يماثل ويناظر كلامه في مقدمة تفسيره. حتى أذكر كده إنه من كلامه في مقدمة التاريخ إنه بيقول: أنا هدفي بس إنه أنا أعمل زي شيء من التواصل التاريخي تاركا لمن بعدي، أو يشمن كلامه كده يعني إنه تاركا لمن بعدي مهمة نقد هذا الكلام أو هذه الأخبار. يبقى رواية عن بني إسرائيل عند المفسرين كانت من باب جمع ما قيل فين؟ من باب جمع ما قيل في التفسير، من باب جمع ما قيل في التفسير، وليست من باب التفسير بها، لأنه لا يظن بالإمام الطبري أنه يعتمد في تفسير القرآن على أخبار إيه؟ على أخبار بني إسرائيل. وأنا لو دققت في منهج الإمام الطبري هلاقي إيه؟ مين قرأ الإمام الطبري يقول لي الإمام الطبري عند تفسيره كده الآية بيجي يعمل إيه؟ هو بيستقصي كل حاجة، يجيب اللغة أيوه، وأول الأقوال. بس هو أول حاجة بيقول إيه؟ يجيب الآية، القول في تأويل قوله تبارك وتعالى كذا، ويروح كاتب أو يقول إنه ده معناه كذا، أو المقصود بقوله تعالى كذا في هذه الآية كذا، ويروح قايل كده: ذكر من قال ذلك، ذكر من قال ذلك. يقول لك بقى: حدثنا فلان بسند 1 2 3 4 أيما تكن إيه الأقوال، خلاص. وبعدين يرجح، قد يرجح. وفي الأخبار بقى خلونا نتكلم في الأخبار الإسرائيلية بالصحة أو بالضعف أو بالنكارة، وقد لا يرجح،
وقد لا يتكلم عنها أصلا، لأنه هدفه أو غرضه هو ليه؟ هو سرد ما ورد في تفسير ليه؟ ورد في تفسير الآية من أقوال. اللي بقى يستقرأ أخبار بني إسرائيل يعرف ويلاقي في النهاية إنها أخبار لا ينبني عليها إيه؟ أحكام عملية، ولم يرد عن أحد من السلف الصالح أنهم اعتمدوها حكما شرعيا. لم يرد عن أحد من السلف أنهم اعتمدوها حكما إيه؟ شرعيا. خلاص؟ ده هو بس بيقال شرع من قبلنا شرع لنا إذا إيه؟ إذا وافقه شرعنا. يبقى الحكم لمين؟ لشرعين. الحكم لشرعين. وإنما يذكر، طب إيه العلاقة إن احنا نذكر شرع من قبلنا؟ ربما يذكر هذا، احنا قلنا الكلام قبل كده، يذكر هذا للنص أو لبيان أن القرآن الكريم أو الإسلام شرائعه تتماثل في بعض العبادات أو في بعض الشرائع. تمام؟ يعني الربا ليس حلالا في أي شريعة، ولا الزنا حلال في أي شريعة. فربما إذا واحد أراد أنه يستدل على أهل الكتاب بخطأ ما عندهم فيجيب لهم أنه ده في كتبكم حتى محرم، وهذا يصدقه ما جاء في كتابه، يصدقه ما جاء في كتابه. أيضا الناظر في أخبار بني إسرائيل يعلم أنه لا يلزم اعتقاد صحتها، لا يلزم اعتقاد صحتها، بل هي مجرد خبر، اللهم إلا إذا كانت بيانا يماثل بيان القرآن لقصة من القصص. واحد جاب رواية عن بني إسرائيل بيتكلم عن بقرة بني إسرائيل زي نفس الكلام اللي اتكلمه القرآن الكريم، خلاص يبقى أنا بعتقد صحته، لأن القرآن الكريم قال نفس الكلام، لكن لا أعتقد صحتها مجردة هكذا، وإنما هي مجرد خبر. أيضا أن فيها ما لم يثبت عن الصحابة بل عمن دونهم يعني التابعين من بعد أو أتباع التابعين. برضو قلنا أنه الغرابة في الخبر الإسرائيلي ليست مثارة تكذيب حتى يكون هناك عمدة قوية للتكذيب أو التصديق. خلاص، مش مجرد أنه خبر غريب يبقى ده منكر أو مردود يعني. الكثرة الكاثرة في هذه الإسرائيليات لا يوضح أمرا يتعلق بالتفسير، بل التفسير واضح بدونها. يعني لا يمكن أبدا أن تجد شيء يحتاج إلى بيان يحتاج إلى بيان، ويلزمك الرجوع إلى أخبار بني إسرائيل، بل الكتاب بين بدون هذه الأخبار. الكتاب واضح وبين بدون هذه الأخبار، وهي لا تفيد فيه لا زيادة ولا تقيد شيء من أخبار هذا الكتاب. أيضا نعلم أن الأخبار هذه من قبيل التفسير بالرأي، ولا تكون أبدا من قبيل التفسير بالمأثور، كونها بس مأثور من طريق نسبتها إلى صحابي أو إلى تابعي، لكن هي في النهاية تفسير بالرأي، تفسير. نعم. حتى ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا، أنا بتكلم اللي ورد عن الصحابة أو اللي ورد عن التابعين. اللي ورد عن النبي عليه الصلاة والسلام مما صحت نسبته إليه فهذا تفسير مأثور. لكن اللي ورد عن الصحابة هو اسمه مأثور بس عشان طريق الوصول إليه هو الأثر، لكن هو من قول مين؟ من قول الصحابي، أو ينقله عن أحد من بني إسرائيل. بتكلم عن الأخبار الإسرائيلية فقط، الصحابة الكرام في نقدهم في تناولهم للأخبار الإسرائيلية ذكرت لكم في الملحق اللي معكم 3 أحوال لموقف الصحابة الكرام أو موقف السلف الصالح من أخبار بني إسرائيل. أذكرها لكم سريعا ثم ننتهي.
كان في عصر الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أول منهج ومنهج التثبت والرفض، منهج التثبت والرفض. بعض الصحابة كانوا يستخدمونه إما يتثبت أو يرفض، كما جاء في حديث الإمام أحمد لما طالب عمر بن الخطاب أبي بن كعب ببينة على ما روى من بعض الأخبار، حتى شهد له بعض الأنصار أنهم سمعوا ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له إني لم أتهمك ولكن أردت أن أتثبت. ولما كثرت رواية أو أكثر كعب الأحبار من الرواية عن بني إسرائيل هدده عمر وقال لتنتهين أو لتتركن الحديث عن بني إسرائيل أو عن الأول أو لألحقنك بأرض القردة، توعده إن لم ينتهي عن ذلك. طيب، التثبت القبول والإذن أو النهي لمن أكثر زي كعب الأحبار. المنهج الثاني المنهج النقدي، المنهج اللي ملخص في الثلاث نقاط دي هو منهجنا في التعامل مع هذه الأخبار، تتثبت أو ترفض. الحاجة الثانية المنهج النقدي، أنت رجل بتدرس الآن مناهج المفسرين وستعرض لي الإسرائيليات في تفسير الإمام محمد جمال الدين القاسمي مثلا، تفسير محاسن التأويل أو الفتوحات الإلهية، الجمل على الجلالين، أو أي نوع من أي كتاب من كتب التفاسير، ستعرض لمناهج المفسرين وتمسك منهج المفسر الفلاني ده في تناول الإسرائيليات. فالمنهج النقدي كان منهج معتبر عند الصحابة الكرام، وهو منهج ابن عباس وهو منهج ابن عباس وأبي هريرة ومعاوية رضي الله تعالى عنهم أجمعين. ورد أنهم كانوا مهتمين بذكر الأخبار الإسرائيلية أو بروايتها، وكانوا يسمعون من أحبار اليهود ككعب الأحبار وعبد الله بن سلام، ولكن لم يكن سماعهم تلق مجردا، يعني اسمع كده وخلاص، وإنما كان لهم منهج نقدي. ذهب ابن كثير إلى أن كعب الأحبار قد زعم أن ذا القرنين كان يربط خيله بالثريا، فأنكر عليه معاوية ابن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما وقال أنت تقول أن ذا القرنين كان يربط خيله بالثريا، فقال له كعب إن كنت قلت ذلك فإن الله قال وآتيناه من كل شيء سببا. فقال معاوية عن كعب إن كان من أصدق هؤلاء المحدثين الذين يحدثون عن أهل الكتاب وإن كنا مع ذلك لنبلو عليه الكذب. نبلو يعني نعرف وننكر ونرد عليه الكذب. يقول ابن كثير وتأويل كعب قول الله تعالى وأتيناه من كل شيء سببا، واستشهاده في ذلك على ما يجده في صحفه من أنه كان يربط خيله بالثريا غير صحيح، فإنه لا سبيل للبشر إلى شيء من ذلك ولا إلى الترقي في أسباب السماوات، يربط خيله في الثريا في السماء. وقد قال الله في حق بلقيس وأوتيت من كل شيء، أي مما يؤتى مثله الملوك أو مما يؤتى مثلها من الملوك. وهكذا ذو القرنين يسر الله تبارك وتعالى له الأسباب أي الطرق. فايش معنى وأتيناه من كل شيء سبب؟ إنه يربط الخيل بتاعه فين؟ في السماء. ده رد ابن كثير، ويقول على كلام معين ويقول احنا كنا نبلو عليهم الكذب، كنا نعرف. المنهج الثالث هو منهج المناظرة، وهو المنهج الذي اتخذه عبد الله بن سلام، المناظرة المقابلة بين الأقوال أو مناظرة ما عندهم بما عندنا. وكان عالما كبيرا بالتوراة، فهذا خاص بأهل العلم الذين لهم قدرة عقلية وقدرة نقلية على مناظرة أقوال بني إسرائيل بما عندنا من كتابنا. يبقى ده أخذنا بكرر المنهج المفروض أنت تعتمد عليه حال تعاملك مع الإسرائيليات، تتثبت ثم تقبل أو ترفض، ثانيا تنقد، ثالثا يبقى في عندك وجه للمناظرة أو قدرة على المناظرة
في الجملة يقولوا كده أنه أخبار بني إسرائيل منها ما يصدق وما يكذب ومنها ما لا يصدق ولا يكذب، فما وافق ديننا فيصدق وما لم يوافقه ديننا فلا يصدق، وما سكت عنه ديننا فإن لا نصدقه ولا نكذبه، فإن إن صدقناه ربما صدقنا بباطل، وإن كذبناه ربما كذبنا بشيء أو وجه من الصحة، فالأفضل في مثل هذه الأشياء للسكوت. ده الخلاصة اللي ذكرها شيخ الإسلام ابن تيمية في مقدمة التفسير بتاعته. ده كده في الجملة ما يتعلق بباب الإسرائيليات في التفسير. نعم؟ الإيه؟ ابن تيمية، شيخ الإسلام ابن تيمية له مقدمة كده في أصول التفسير ذكر فيها هذا الكلام. إن شاء الله تعالى يبقى بعد كده لعلنا ندرس منهج الاستنباط من التفسير، وإزاي يمكن استنباط الأدلة من التفسير أو استنباط المعاني من الآيات. غالبا يكون ده إن شاء الله الباب الآتي أو الدرس الآتي، ونبقى نعد كده لبحث إن شاء الله عز وجل في التفسير. نسأل الله تبارك وتعالى في مناهج المفسرين في الإسرائيليات، نسأل الله تبارك وتعالى أن يعلمنا وإياكم ينفعنا وإياكم بما علمنا، ويهدنا وإياكم إلى صراط مستقيم، إن ربنا على كل شيء قدير. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا، وخذ لنا من يدك السعداء، خذ بأيدينا إليك أخذ الكرام عليك، إنك يا ربنا على كل شيء قدير. وقول هذا أستغفر الله لي ولكم وجزاكم الله خيرا.